ديالي صباح الخير عليكم. صبحتوا لاباس بخير مزيانين؟ جبرتوني جيت للطبيب بكري، قالت اختي بتمشي تسافر اطلل على ولاده، وانا حاولت عليا نبقى مع العايل ونشوفوا شو الله حالتي زبار تما يبكي لنا شي احنا ماشيين كنصبروا كلشي مع الصبر، لا ما صبرنا شي ما كاين والو، كاين والو، حنا كنصبروا معاها، نتمناو يا ربي لواحد الطريق شي حاجة ديال الخير ان شاء الله. خرجت نتلاقى اختي بواحد الوريقه واحد ملي كتفوت 6 ما كيدخلوش الناس. جات اختي لميا الباب توريني، قالت لي وريني الدواء واش هو هذا اللي عندنا مشري ولا اخر. وجبرتوني الحبايب، خرجت للورقه الباب كما قلت لكم ملي كتفوت 6 ما كاينش الزيارة من 12 ل 6. اللي بغى يجي يزور المريض ديالو في السبيطار كيجي من 12 ل 6. وجبرتوني طالعه بحالي، خليت ابراهيم مع واحد المراة تما مع اختي سافرت للدار طلل على وليداتها مسكينه وهذه وتجي، وانا بقيت لا معاه كلشي مع الصبر، ما كالصبر ما كاين والو. نطلع في السرسور. ثلاثة. الله يا ربي الحمد لله. الطبيب غزال، والله الا الطبيب غزال، خصنا حنا نكونوا نلاقيوه مزيان وداك الشيء. صافي 2 3 حنا بلغنا. حبيب واحد الطبيبة هناء تحياتي ليها، هي مني احمد وكاينين في طنجه مع عصره. جابت له عبد العاشور فرحاتو مسكين، دائما كتفرحوا ربي فرحها. جابت له واحد الطوموبيل كبيرة و3 ستيتوين، تحياتي ليها، هي من المعصره ولكن هما كاينين هنا في طنجه. تحياتي ليك اختي هناء الطبيبة، والله يعمرها سلعه دائما مسكينه كتهلا فيه، الله يعطيها الخير. هذه واحد المراة حتى هي عاون معنا تما في البيت، عاود جابت له الساعة، قالت له شنو خصك ابراهيم؟ قال لها خصني الساعة، وجابتها له مسكين فرحاتو ربي فرحها. المتابعين ديالي كاملين كيفرحوه ربي يفرحهم كاملين. ما الحبايب كتفرحوا الطبيبة هناء الله يعمرها سلعه دائما مسكينه كتفرحوا. المتابعين ديالي اللي عرفوني انا كاملين مساكن كيفرحوا بشي حاجة بسيطة، كيقوي سعيدة ها هي الحاجة بسيطة، عبيها له شريها له عطيها له، الله يعطيهم الخير. اي واحد سول فيه عيب الكلمة ديال الخير ولا سقصا فيه كنشكرو بزاف. دابا الصك ديالي هو منزل، كنقول لكم انا خارجه بحالي وليت زرقاء، اختي هاي ماجه في الطريق باش نتلاقاها الباب، هي بتدخل عند بنا وانا ما نخرج بحالي. لم اختي كاينه معاه هنايا باش ما يبقاش بوحدو، هي الكامه ديالو مسكين ناعس. وصافي الحبايب نخرج نكملوا معايا الفيديو كامل ان شاء الله يا ربي. رجع اختي جات مسكينه ممنيه احمد وانا بقيت لها مع العايل. دابا جبرتوني ها القفه دي، انا نخرج وهي تدخل، يعني ضروري انا نخرج وهي تدخل. دابا 6 هذا هو هذا. وصافي الحبايب الصبر هو كلشي، لما كالصبر ما كاين والو، ضروري نصبروا مع بعضنا تحن الله. انا لما خرجتي انا ما يخلوهاش تدخل. وصافي دابا 6 هذا هي القانون اللي كاين هنايا زعما 6 صافي من 12 ل 6 تبارك الله. من هذا ما راه ما يزور العائلة ديالو، راه ما يدور، راه ما صافي القانون ما دابا انا نخرج هي تدخل ان شاء الله. الحبيب ديالي كنركب وكنبغي نصوركم شوية مع الطريق، تشوف المنظر شحال مزيون تما حدا ديك السبيطار. نتمناو يا ربي الشفاء لاي واحد يا ربي اللي مريض الله يشافيه، ونتمناو ديك المرضى اللي تما كاملين يصححوا ويخرجوا، اللي يمشي عند وليداتو، اللي يمشي عند الوالدين ديالو. كاين الشباب الصغار، كاين الشباب كبارين، كاين النساء مساكين بوليداتهم. كاين واحد المراة مسكينه كاينه تما مغزاوه طاحت عليها الحجرة وهرستها مسكينه تكتكاثه، الله يشافيها ويعافيها يا ربي. مغزاوه مسكينه حتى هي من البلاد. واحد الدري مسكين حتى هو مغزاوه ومسكين فيه ديك المرض في الخايف في الراس ديالو. بزاف د الناس تما مني احنا في ديك السبيطار مساكن كنتلاقاو بهم، والله يرفق عليهم يا ربي ويشافيهم ويعافيهم. انتم الحبايب الطبيعة مزيونه مع الطريق، انا جايزة في الطوبيس وصراحة فيا شي نعاس شي نعاس شي نعاس وشي دقديقه. مشاو كنصوركم شوية الطبيعة مع الطريق. هذه هي زنايه، هذه زنايه هنايا انتم عارفين زنايه. صافي خرجنا من الطبيب كنبلغوا الزنايه، بليصات اللي كنعرفهم كنقول لكم، بليصات ما كنعرفهمش. المهم ها هي حتى هي يمكن بوجمع حتى هي باقي ما بلغناش البوجمع، بوجمع قريب نوصلوا ليلو. ها هي بوجمع يعني حتى الكامبو ديال الكره، الكامبو ديال الكره اللي كاين كبير من الجهة هيدا، وهذا بوجمع. صافي دابا كنوصلوا تربنديبان، هذا واقيلا تربنديبان، هذه قنطرة اللي كتمشي كصبرات، حنا قريبين نوصلوا ليلة. وصافي الحبايب كنصوركم ديك القطط مع الطريق حتى نتوما تشوفوا الدنيا شوية. هذا ديك الرياض اللي كيكون من الكاستيه باش ننزلوا في الكاستيه، ديك الرياض الكبير اللي واعر تما عاملين له، كيجلسوا فيه العائلة، كيجلسوا وليداتهم في الحشيه مع البرودة. وهذه الرياض غزال تبارك الله نقي وشي حاجة مزيونه وعلى مناظر فيه خلابة وواعره. هي ما كنجلس فيه انا كنكون ماجا كصبراطه ولا شي حاجة، كنجلس شوية هنايا كنتمنظر شوية وكنجيب حالي. صورتكم في واحد ال bloc واحد النوبة وانا جايزة في الطوبيس الحبايب ديالي كنوريكم شوية. تبعوا معايا الفيديو حتى نمشي للدار، وكنشكركم بزاف بزاف وتحياتي لكم كبيرة. للبيت ديالي وصلت للدار ديالي، كيقول لك داري يا داري المستورات عاري. داري يا داري مستورة عاري، يعني الدور فيما درتي كترجع للدويره ديالك، ضروري ما سترك الا الدويره ديالك. جبرتوني جيت، جات اختي جات مسكينه، قلت كما قلت لكم المتابعين بقيت لها في الدار مسكينه، اسمع بقيت لها في الدار، بقيت لها مع الطفل. هذه يومين هذه يعني عقبلوا عليا الحبيب ديالي، راه حنا مخربقين في راسنا ماشي هما هذوك. مع سعيدة اختكم، سمحوا لي وقبلوا عليا كما عملت معكم، كتفاعلوا معايا دائما كنشكركم. صيفطت لي الوالدة شوية القديد واحد الكيكه اللحيمه، حيت انا في العيد ما جبت معايا والو. الوالدين توحشتها مسكينه، الوالدين كيبقاو الوالدين، راه الحب ديالهم كبير واي حاجة ديالهم كبير، واخا يتقلقوا منا ونتقلقوا من اي حاجة كيبقى الحب ديالهم ما كاينش بحالو في الدنيا. كيفكروك مساكين باي حاجة كيفكروك بها. والله قديد مالح ولدي الام صيفطتنا طريفه القديد. هذه هي اللحم جفه، كتكون اللحم كابسه كما كيقولوا اللي ما كيعرفش القديد. هذه مسكينه واحد اللحيمه الميكه ديال اللحيمه مقطعه ستيتوا ستيتوا الشوا، صيفطت لنا مسكينه نعملها في النيبيره. الام كتبقى الام عزيزه دائما. هذا القديد ساعة نعملو معكم مع البطاطا كيجي زوين. هذا تقدر تقسمو طيب منه جوج نوبات وصافي. جابتو لي اختي نوره مسكينه في يدها، قلت لها اختي قول الوالدة طية لها، وهي مسكينه اصلا الحق ديالها كتخلي لها، واخا ما تقولهاش انت نعطيه لي الحقيق ديالها كتعطيه لها، ما كتخليكش بلا شي، واخا يكون قليله كتعطيه الحقيق ديالها دائما. من بعد ما خويت اللحيمه ديالي لقيتها في النبيره ديالي، والقديد ديالي عملته في الطاسه. بنعمل واحد الكفاتير هذا الماء حيت يومين مع الحرارة بزاف، نلقى واحد الكفاتير هذا الماء، نسبق ندوش ونصلي الله يتقبل منا ومنكم. نتوما عارفين يومين وانا في السبيطار، خا يعني عندك الحوايج وهادي ماشي بحال الدار ديالها. نتوضا ونصلي وندوش ونرجع معكم ان شاء الله يا ربي، نعمل شي حاجة الفراق للعشاء ان شاء الله. تبعوا معايا ان شاء الله يا ربي. عليكم صبحتوا لاباس بخير مزيانين، عيني منفوخين باقين. البارح ملي جيت الحبايب ديالي غير دوشت وصليت وطحت نعس، ما حسيتش راسي كيفاش نعست، حيت ملي كنت في السبيطار المتابعين ديالي ما نعستي بيت الليل كامل باش ما جا فايقه. ولكن ما جيت هنايا للبيت ديالي دوشت وتوضيت وصليت، قلت واحد اللي كتب الله، وطيحت نعست حتى للصباح ما حسيتش براسي. المهم 9 واقيلا ولا 10 كنت نعاس صافي، ما حسيتش براسي. دابا جبرتوني هابطة البقالة نجيب شي حاجة الحريشه، نعمل شي حريشه ونعمل مسكافي وغنفطر معكم ان شاء الله يا ربي. تبعوني المتابعين. هنا الحبيب ديالي كنسخن الرغايف. كنت باش نعمل هذا، كنت باش نعمل الحرشه، ما جبرتي الزيت ما عنديش بيطه، نسيت ما جبتهاش، حتى جيت لهنايا عاد فكرت الزيت بيطه ما عنديش. طيبت الرغيفات، سخن واحد كرواسه، واحد خبيزه ديال المقله الزرع. مرحبا بكم الحبايب. كرواسه والخبيزه ديال المقيله والزويات، الرغيفه الزرع مسخنه، الفرماج ما ناكل عي وحده، مسكافي ديالي عملت مسكافي انا اهو، وهذه confiture اللي بغيت ندهن، هذه الخبيزه الزرع جويجات عاود جبتها البارح. والفطيوار البسيط اختكم سعيدة كتشارك معكم شي حاجة البسيطة في البيت ديالها البسيط. جمع ديك الزربيه اللي كان عندي هنايا باش كنشطب وكنجفف باش البيت كيبرد وكيتنقى. ودابا باش نفطر تفطروا معايا، مرحبا بكم. شي حاجة البسيطة اختكم سعيدة. المهم الحمد لله شبعانين والشبعه والقناعة في القلب. مرحبا بكم، انا نفطر ونعاود نرجع معكم. انا الصراحة مسكافيه المتابعين كتحمقني مسكافيه، شوفوا مسكافيه ما تكونش قاصحة بزاف، غير خفيفة شوية كتحمقني. كنجيبها عند بقاله اذا نجيب نص يطرو بالحليب، كنجيب واحد مسكافيه شاتيه اذا درهم ولا نجيب جويجات 2 دراهم كنفطر. اللي فطرت ماشي حرارة في طنجه هنايا والله العظيم المتابعين ديالي. الناس تبحروا وعاودوا وعاودوا وانا حرام وتبحرت. كنقول ان شاء الله يا ربي غدا ولا بعدو ان شاء الله غنمشي للبحر ان شاء الله يا ربي، لا بقينا بالروح وطول العمر والله العظيم. دابا المشكل انا ماشي ما نمشيش، دابا انا خصني نمشي نقي bloc ونعوم. انا نمشي في الميثان، ما نعبيش التليفون معايا بلا ما نصور بلا حتى شي حاجة، نمشي ندخل في الماء ونتبحر مع راسي ونبرد مع راسي ونجي عادي، واخا ما نقيش bloc. الميكا ديالي ديال ال sac ديالي نخلي حتى شي مرة منزل هكذا وندخل. ولكن انا خصني نمشي نصوركم في البحر، نلقى شي bloc مزيون حتى هي عاود حتى نتوما تشوفوا المتابعين ديالنا عاود نديروا سوق شعبي. نمشي بحدي ولا فبنزل التليفون فبنزل ال sac فبنزل هادي بدخل للبحر تعوم هادي، انتم عارفين بحديتي والو. خوتي قلت لهم يلاه نمشيو، وحده مشغولة على جهة، حميده خدامه، انا جات هي عندها الشغل، لميا عندها ولاده، ما جبرش مع من تمشي والله ما تجبر مع من تمشي. وال bloc ديالي الحبيب خفيف وظريف معاكم. من بعد ما مشات اختي المنيح من طلات الا وليداتها كما قلت لكم في الفيديو في العنوان في الاولي ديال الفيديو، كتبداو من الاول حتى الاخر باش كتفرجوا التفاصيل ديال الفيديو كامل، شنو فيه وشنو قلت فيه وشنو كاين فيه كامل. يعني من بعد ما مشات طلت على وليداتها باتت وهيتا الصباح ورجعت بحالها. انايا جيت بحالي، والصبر هو كل شيء، لما كصبر ما كاين والو، خصنا نصبروا مع بعضياتنا. هادشي اللي كاين. انا الصراحة كنتعامل مع كل شيء وكنوقف مع كل شيء، ولكن انا ما عنديش الزهر مع بنادم، انا ما عنديش الزهر مع بنادم. واخا كنوقف مع عندي خوتي عزازين كنوقف معاهم وهذه، ولكن انا الساعة اللي كنوقف فيهم دابا انا خصني نمشي للبحر، كنقول لهم يلا نمشيو معايا للبحر، يلا كيقول لك كلشي مشغول، كلشي مشغول. هذا هو المشكل. اما انا لا، انايا ما عنديش مشكل مع اختي. دابا هذه مسكينه عندها العائلة مريض، الله يشافينا ويشافيكم. كنطلعوا عليها، كنمشيو لعندها، وهي مسكينه كتقول لنا لا جوشي خوتي دائما، لا جوشي دائما، خدموا على راسكم، خرجوا هادكو الشغل ديالكم، نهار اجيو يومين لا. هي مسكينه كتقول لنا ماشي تبعوني انايا باقا هنا ما قدتش العملية من نهار لها النهار، باقي اجلوا له، وكتقول لي زعما الشغل ديالكم يسبق. نتمنى يعجبكم هذا ال vlog، والصبر ما كاش الصبر ما كاين والو. تهلاو في راسكم حتى ال vlog جديد ان شاء الله. السلام عليكم، راكم في القلب، على التعاليق ديالكم، على المتابعة ديالكم، كنشكركم بزاف بزاف. تحياتي لكم.